يا صباح الفل. عاوز تعرف سر تأسيس شركة ناشئة وفي خلال كام سنة تبقى أكبر شركات المنطقة في مجالها، ولا سر تحويل شركة بتخسر مبلغ ضخم في السنة لواحدة من أكبر الشركات في العالم، ولا عاوز تعرف سر الاستثمار في الرياضة وتعمل فريق كورة محترم؟ كل الحاجات اللي أنا قلتها دي مش وراها غير سر واحد، وهو خالد بشارة. أنا نادي، ودي حلقة جديدة من كانوا هنا. في 31 يناير 2020 صحينا على خبر وفاة بيل جيتس مصر خالد بشارة. ويمكن قبل التاريخ ده خالد بشارة ما كانش معروف لأغلبية الناس، على الرغم من امتلاكه شهرة فريدة في وسط المال والأعمال، لكنه كان قليل الظهور وقليل الكلام. خالد اتولد في 27 يوليو 1971، وفي سنة 93 اتخرج من الجامعة الأمريكية في القاهرة. وبعد ما اتخرج رفض يشتغل في شركة عيلته وقرر يمشي في طريقه الخاص، واللي بدأوا بتأسيس شركة صغيرة مع اتنين من أصدقائه، وللأسف انتهت بالفشل. لكن فشل البدايات ما أثرش على بشارة، واللي قرر يبدأ واحدة من أكبر مغامراته، واللي كانت نقطة تحول كبيرة في حياته لما قرر يأسس شركة إنترنت في مصر بقيمة مليون جنيه سنة 96. المبلغ كان كبير وقتها وما كانش يمتلكه، وهيستثمره في حاجة جديدة ملهاش انتشار، وهينافس شركات كبيرة مملوكة لرجال أعمال كبار يمكن خبرتهم في السوق بعمر خالد كله. تخيل تاخد خطوة زي دي وانت خارج من تجربة ما كانتش ناجحة، والأكتر من كده إن فرص الفشل فيها أكتر من فرص النجاح. لكن بشارة كان عنده رغبة كبيرة في النجاح، والرغبة دي حطمت كل المعوقات. وأول عائق اتحطم هو التمويل، لما قدر يجمع من أصدقائه وقرايبه مبلغ مليون جنيه بعد ما أقنعهم بجدوى مشروع وصرحهم بحجم المخاطرة، يا إما مكسب كبير يا إما خسارة رأس المال كله. فكرة مشروع خالد في البداية كانت قايمة على إنه يعمل موقع لحجز الفنادق زي موقع بوكينج كده. تخيل لو كان الموقع ده اتعمل كان هيكون سابق المجال ده بقد ايه. لكن هنا ظهر العائق التاني لما راح لمجلس الوزراء علشان يطلب انهم يستضيفوا موقعه، لان وقتها كانت هي الجهة الوحيدة اللي بتقدم خدمات الاستضافة، واللي رفضوا طلب خالد وقالوا ان هم مش بيستضيفوا مواقع، لكننا هنطرح رخصة انترنت للشركات قريب، فروحوا للشركات دي واطلبوا منهم استضافة الموقع بتاعكم. خالد لف على كل الشركات اللي هتاخد رخصة الانترنت من مجلس الوزراء، لكنهم ما تحمسوش للفكرة ولا اهتموا بيها. خالد بشارة هنا خد قرار مجنون شوية وقال طالما شركات الانترنت مش هتدينا هوست، يبقى مش قدامنا حل غير اننا نقدم على رخصة انترنت ونستضيف احنا موقعنا بنفسنا. والمفارقة هنا انه لما اخد رخصة الانترنت قرر انه ما يعملش الموقع ويدخل في منافسة شركات الانترنت. خالد كان عارف ان منافسة رجال اعمال كبار في الوقت ده على خدمة الناس ما عندهاش ثقافة التعامل بيها مش هتكون سهلة خالص، وده خلاه يقرر ان شركته لينك ايجيبت تقدم خدمات متكاملة مش انترنت بس، وبأقل تكلفة كمان. وكانت شركته الوحيدة اللي في السوق اللي بتقدم ساعات غير محدودة من الانترنت. كمان هو اللي بدأ خدمة العملاء من خلال الكول سنتر على مدار ال 24 ساعة حتى قبل شركات المحمول ما تعملها. مش بس كده، دي كانت شركته بتبعت فني لتركيب الخدمة في الشركات، والفني ده كان بيدرب مسؤول أو مدير الشركة على التعامل مع الإنترنت وإزاي يقدر يبعت ميل. باختصار بدأ ينشر ثقافة التعامل بالإنترنت مع العملاء بتوعه، لغاية ما شركة لينك ايجيبت بقت أكبر شركة إنترنت خاصة في مصر. ويمكن اللي ساعد خالد على التوسع بشركته عشان تكون أكبر شركة في السوق هو دخول المهندس نجيب ساويرس للاستثمار في الشركة بقيمة 6 مليون جنيه، في مقابل طبعا الحصول على 54% من الشركة. وفي 2001 اشترى ساويرس شركة انتاتش واللي كانت بتنافس لينك ايجيبت، ودمج الشركتين تحت اسم لينك دوت نت. وبعد كده استحوذت اوراسكوم تيليكوم على لينك دوت نت بالكامل بقيمة 130 مليون دولار. تخيل كم النجاح اللي خلى شركة تأسست بمليون جنيه تتباع ب 130 مليون دولار بعد حوالي 14 سنة بس من تأسيسها. شركة لينك كانت محطة واحدة بس من محطات نجاح خالد بشارة، يمكن تكون محطة مميزة لأنها الأولى، لكن في محطة تانية أعتقد إنها أكثر تميزا. والمحطة دي جت لما اشترى المهندس نجيب ساويرس شركة ويند إيطالي، واللي كانت بتشتغل في مجال الاتصالات في إيطاليا. وبحسب كلام خالد فالطلاينة كانوا بيقولوا فيما معناه إن المصريين اشتروا الترمال عشان الشركة كانت بتخسر وشكلها كده مش هتقوم لها قومة. لكن ساويرس كان عارف السر، والسر كان اسمه الحريف خالد بشارة.
واللي تولى مسؤولية الشركة في 2005 وهي بتخسر خسائر كبيرة وحولها لسادس أكبر شركة اتصالات في العالم. والجميل إن خالد لما اتكلم عن سر التحول ده قال إنه عمله بتغيير 20 موظف بس، وإن التيم اللي عينه جديد كان مختارهم بعناية علشان يعرفوا يشتغلوا مع بعض ويعملوا التحول الكبير ده. بشارة كان بيعشق التحديات الكبيرة وكان بيحب يعمل التحولات دي من خسارة ضخمة لمكسب مهول. عشان كده بعد نجاحه الكبير في شركة ويند قرر يقدم استقالته سنة 2011 ويأسس شركة جديدة اسمها اكسيلر. ونشاط الشركة قايم على الاستثمار في الشركات والأفكار الناشئة بالإضافة لمساعدة الشركات الكبيرة في تحقيق نتائج أفضل، علشان في 2015 شركته تمضي عقد كبير مع اوراسكوم ديفلوبمنت والمملوكه لرجل الاعمال سميح ساويرس مؤسس مدينه الجونه. ويبدا خالد بشاره اداره الشركه ويعمل تحول كبير في الارباح واللي اتضاعفت ل5 اضعاف في اول 3 سنين من توليه اداره الشركه، وده تم عن طريق اعاده الهيكله وتقليل النفقات والديون. وفي 2017 اتولى مجلس اداره نادي الجونه، وفي نفس السنة كان مسؤول عن تنظيم وإدارة مهرجان الجونة السينمائي واللي كان الهدف منه تحويل الأنظار لمدينة الجونة والترويج ليها على أنها مدينة سياحية فريدة. دي كانت مجرد كم محطة من محطات نجاح الحريف خالد بشارة، ومش كل المحطات نجاحه. ولو ركزنا في معادلة نجاحه مش هنلاقي أحسن من اللي قاله في تيد إكس لما قالوا إنه نجح علشان بيشتغل في اللي بيحبه وعنده شغف بيه، وقال ان الشغف هو انك تعشق اللي بتعمله عشان تقدر تبذل فيه مجهود اكتر من المجهود العادي. خالد بشارة كان بيعشق كرة القدم، واعتقد ان سبب عشقه ليها هي انها لعبة بتنجح بنجاح الفريق كله واندماجهم مع بعض، واعتقد النقطة دي تحديدا كانت واحدة من اسرار نجاحه. عشان كده لما جه يوجه نصايح للشباب اللي لسه بيستثمروا جديد في بناء شركاتهم الناشئة شدد على اهمية بناء التيم المناسب، وكان دايما بيقول مثال ان نادي الزمالك بيكون عنده افضل لعيبه في مصر ومع ذلك مش بيعرفوا يحققوا بطولات علشان مش بيعرفوا يلعبوا مع بعض كفريق، عكس النادي الاهلي اللي بيلعب كفريق. وكان بيقول عبارته المشهوره: نادي الزمالك عنده احسن لعيبه في مصر والنادي الاهلي عنده احسن فريق في مصر. خالد كمان ادى مثال حلو قوي عن الفرص واستغلالها، وقال ان في مصر لما لاعب الكوره لما بتجيله الفرصه قدام الجون ويشوطها وتيجي في العارضه والمعلق يقول له يا حظك يا ابني، في حين بره في الدوريات الاوروبيه لما بتجيلهم نفس الفرصه على طول بيحطوها في الشبكه. فالفرق بين الاتنين مش الحظ لكن التدريب على استغلال الفرص. الاولاني ما اتدربش على الكره دي لما تجيله هيحطها ازاي، لكن التاني اتدرب على الكره دي 50 مره فبقى جاهز لاستغلال الفرصه. خالد كمان كان حريف في استغلال الفرص، من اول فرصه تعليمه واللي استغلها في تأسيس شركة ناجحة جدا، مرورا بفرصة معرفته برجل الأعمال الكبير نجيب ساويرس واللي استغلها بأنه يكون مرشح لإدارة وتحويل شركة ويند إيطالي لواحدة من أنجح الشركات في العالم. وهكذا كل فرصة تقريبا جت لخالد استغلها أفضل استغلال لأنه كان جاهز للفرصة. حياة خالد بشارة كانت قصيرة لكنها كانت مليانة بنجاحات وتحولات كبيرة وتأثير هيستمر لسنين. خالد فتح باب الأمل لخريجين كتير وخلاهم يخوضوا مغامرة تأسيس شركات بأفكار مبتكرة كان وهيبقى مثال قوي على فكرة إن الرغبة والمعافرة هي مفتاح النجاح. كان بيعشق شغله علشان كده كمان شغله عشقه وتوجه بنجاحات غير مظبوط. عرف ان سر نجاحنا واستمرارنا كبشر كان بسبب تعاوننا مع بعض، فأسس فرق من الشباب وبشغلهم كفريق قدروا يعملوا تحولات كبيرة لشركاتهم. خالد بدأ بأحلام وما سابهاش غير لما بقت واقع بيعيشه، ومش هلاقي أفضل من اللي قاله عن أحلامه علشان أختم بيه الحلقة دي. في البداية كان الجميع يتوقع لنا الفشل، اليوم كل شيء أصبح حقيقة. أخيرا لو عجبتك حلقة النهاردة ساعدنا إننا نوصلها لأكبر عدد من الناس من خلال مشاركتها على السوشيال ميديا ودعمها من خلال التعليقات. اتأكد كمان إنك مشترك في القناة ومفعل النوتيفيكيشن عشان ما تفوتكش الحلقات الجاية. كمان ما تنساش شعارنا اللي بيقول اليوم أفضل من الأمس وغدا سيكون الأفضل. صباحك فل واشوفك في حلقة جديدة من فكرة الصبح.